زواج الفاتحة وداك الشيء تنديروا الورق بجوج، ماشي مشكل. زواج الفاتحه؟ لا خويا، ما عنديش انا مع داك الشيء هنايا. كيفاش زواج الفاتحه؟ زعما نتزوجوا في الجامع، ماشي. ما كاين لا زواج في الجامع ولا السي دير العقد. حيت ما يمكنش لينا نتزوجوا وحنا ما عندناش الوراق. ها؟ هي ما عندهاش الوراق وانا ما عنديش الوراق، ما يمكنش لينا نتزوجوا. لا لا سي، لا، خصها تكون عندها الوراق. اه، الا كان هكاك ماشي مشكل، مزيان. فهمتي؟ ما خويا، داكشي ديال الفاتحة وداكشي ما انا ما كنضمنوش. وشكون قال لي انايا تشبع منها وتسالي منها وتولي كارهها وما تبقيش باغيها؟ لا، حيت غيكون زواج هذا، يعني راه بحال راه داك الزواج ديال الفاتحه، يعني راه زواج هو، غير هو داكشي كيدير في الوراق، يعني راه غير سميتو صافي، يعني راه حتى هو راه زواج. عرفناه زواج، زواج الفاتحة راه زواج، ولكن اخويا واحد النهار انت هربتي ما بقيناش شفناك. لا، الا كنا متفاهمين حيت ديك الساعة غادي نتزوجوا. يعني حتى انا غادي. انت واحد النهار هربتي، مشيتي رشقات لك، هربتي، ما بقيتيش مالاكا، بغيتي تهرب، مشيتي تسكن جبل طارق وتخبيتي في ذاك الجبل، ما بقيناش شفناك. شكون غيضمن ديك المراة؟ شكون غيطلقها؟ اه بصح. كيفاش غدير؟ واش تزيد ولا توقف؟ باش عرفنا اش غدير. عندك الصح، بصح. غتبلونطي لها الحياة ديالها. بصح، عندك الصح. ولهذا انا لا اشجع على هذا النوع ديال الزواج نهائيا. تزوجوا بالعقد، واللي بغى كياخذك بالعقد، باش حتى لا السيد دارها ولاها غيقاد ليه القانون، غيقاد ليه الدار ديالو قانونيا، غيتقاد، غيعطيك انت الحقوق ديالك وغتاخدي كل شيء. واش فهمت؟ كاينه بصح. يعني باش نكونوا واقعيين، كيف ما انا كيف ما تبغيش لاختك ما تبغيش خواتات الناس. كاينه كاينه بصح. فهمتي؟ انت اختك كتبغي تزوجها بفاتحه؟ آه، لا لا. ها؟ لا، الا كان مثلا هي مفاهمه مع السيد وما يمكن لهمش يتزوجوا بالوراق، يعني ماشي مشكل. الا كانوا يتزوجوا بالوراق، من الاحسن يتزوجوا بالوراق. انا بالنسبة لي ما كاين لا اوراق ولا لا اوراق. انا بالنسبة لي في هذا الوقت اللي بغى يتزوج يدير العقد، سالينا. هاد الهضرة كلها ما نبقاش نسمعها نهائيا، حيت هذا الشيء هذا ديال الاوراق كيجبد المشاكل، فهمتي؟ الراجل bandit، دغيا كيشبع ودغيا كيقنع ودغيا كيدور به الشيطان، صافي يولي ما باغي، يولي ما يبقاش باغيك انت، يولي يشوف جواي اخرى. ولكن راه كاينين حتى العيالات، راه كاين فيهم وفيهم، ماشي كاملين زوينين، وحتى الرجال ماشي كاملين زوينين، يعني راه كاين. اي، ولكن الراجل ماشي بحال المراه. المراة هكا كتبقى عندها العاطفة ديالها وحنينه، المراة كتحن، عندها العاطفة وكتسكن بالعاطفه، اما الراجل لا، الراجل bandit وباردي. بصح كاين. فهمتي؟ نيشان. هادشي اللي كاين.